انتم تدرون الصين اخترعت درج، وهذا الدرج يوصلك لله سبحانه وتعالى. وقبل لا نبدأ بالحلقة اتمنى تنضمون بعائلتي، عائلة كرار حاكم، وان شاء الله نخلي ايدي بيد بصناعة المحتوى الهادف. يعني انتم تخيلوا وياي انه هذا الدرج حقيقي 100%، وباعتقادهم انه هذا الدرج يوصلهم لله سبحانه وتعالى. واكو شخص بصري حب يجرب هذا الموضوع وراح صعد على الدرج ووصل مسافة انه اختنق، لان الدرج بعد ما بيه هواء نهائيا ولا اكسجين. طبعا هذا السلم جاي يذكرني بقصة نمرود. نمرود همين راد يوصل لله سبحانه وتعالى بس ما قدر نهائيا، وبنى مسافة انه يوصل للسماء. وخلوها ببالكم، لابد يجي يوم من الايام انه الله ياخذ ارواحتنا، وهناك راح نروح جنات النعيم ونقدر نلتقي ويا الله سبحانه وتعالى. وحبيت اوضح لكم فد معلومة كلش مفيدة: من احب لقاء الله فليتجه للصلاة.